الذاكرة. يلا شباب أبي اللي وراه. شنو وظيفة الذاكرة؟ عبد الواحد؟ حفظ المعلومات والأحداث. حفظ المعلومات وهي تسجيل الأحداث واستدعائها. وظيفة قول شو اسمك اللي وراه؟ ترميز. أحسنت. وظيفة لا أبي وظيفة الذاكرة هي شنو؟ مو مراحلها، احنا الحين هني فوق. وظيفة الذاكرة شنو هي؟ قول حمود. تسجيل الأحداث واستدعاء. ايش شنو معناتها؟ أحسنت. لما حفظ موقف ايه. حفظ معلومة ولا شيء. ايه. تناقش وتناقش. استرجع. أحسنت. يقول لك وظيفة الذاكرة مكان أخزن فيه المعلومات وأخذها، نفس ما قلنا صندوق، جرة، أي شيء أخزن فيه معلومات أو الخبرات اللي مرت علي في حياتي منذ كنت طفل حتى بعد عمر طويل. طول حياتي أخزن ذكرياتي، معلوماتي، المواقف اللي مرت علي في حياتي أخزنها وين؟ الذاكرة. ونسمع الحين تكتب، شفتوا التليفون شنو فيه؟ شنو أهم شيء في التليفون؟ في الأرقام، في يقول لك الذاكرة اللي عند الإنسان هي تسجيل الأحداث واستدعائها. يقول لك أنت طفولتك شلون كانت؟ ترجع للذاكرة، استدعي أحدث موقف مر بحياتك، قصدي أسعد موقف مر في حياتك من الذاكرة، تسترجع هذه الأحداث اللي مرت في حياتك. يقول لك تتكون الذاكرة من 3 مراحل. اكتبوا عليها، مهم هذا السؤال. مكونات نفس ما قلنا، الإنسان لما ينام يمر مراحل. الذاكرة مراحل النوم. أحسنت. الذاكرة لها مراحل، يعني ما في شيء في السلوك الإنساني بطريقة عشوائية أو طريقة عدم النوم. يقول لك تتكون الذاكرة من 3 مراحل. أول مرحلة تسمى أول تسجيل، ثاني مرحلة أحسنت التخزين أو الاحتفاظ، ثالث مرحلة أحسنت أو الاستدعاء أو الذكر. فنشوف شنو يعني تمييز أعزائي. المراحل هذه مهمة. يقول لك يعني نفس ما قلنا للمرة الثانية، الذاكرة هي المكان التي فيه يتم ترميز المعلومات وتخزينها واسترجاعها، نفس ما قلنا عشان تثبت المعلومات. انتبهوا يا شباب، مراحل الذاكرة نفس ما قلنا، ترميز، تخزين، استرجاع. هذه مراحل الذاكرة. يعني شنو ترميز؟ مهم جدا هالتعريف. تحويل المعلومات على شكل يساعد على حفظها، شفرة أو كود. من يعرف لي؟ يعطيني مثال للترميز. أبي اللي وراه، بناس ما شاركوا، أبي اللي وراه. يعني شنو ترميز؟ تحويل المعلومات على شكل يساعد على حفظها، شفرة أو كود. شنو معناته؟ حسين ما اسمع؟ مثل الخطة الذهنية. الخريطة. أحسن. بس من يعطيني مثال حق كود؟ سعود؟ اللي يلحن معلومة معينة. ما اسمع؟ اللي يلحن معلومة. أحسنت، يلحنها. بعد اللي وراه شو اسمك؟ قول لي عبد الله. بعد شو اسمك؟ كلمة تذكرني بموقف. أحسنت. كود. نفس الحين نفس النمو لما بيسوي له كود شحط صورة طفل مراهق شاب كبير في السن، هذه فعملت له كود أو عملت له شفرة. بعد من يعطيني ترميز مثال شلون أحول معلومة. قول محسن. هو حاول من فروع من النفس وزواج وهذه الشجرة. سوي شجرة. أحسنت، هذه سويت لها كود. بعد من يعطيني مثال للترميز. أعزائي الترميز. قول شو اسمك؟ قول يا عادل. شو يقول؟ ألوان. بعد قول شو اسمك؟ قول يا نواف. مثلا يكون اسم عارض على اسم صديق. أحسنت، كود ممتاز. يقول لك أبسط شيء على نفس النمو، أحط صورة طفل مراهق شاب كبير في السن أعزائي، فعملت لها كود عن طريق رسمة. أيضا أعمل كود حق الخلية أو الخلية العصبية، أرسمها وحط مميزاتها. هذه كود أعزائي. فكل إنسان يتفاوت طريقته كيف يعمل هذا الكود أو هذه الشفرة. وقلنا جزء أساسي في مراحل الذاكرة. ثاني مرحلة من الذاكرة شو نسميها؟ التخزين. شنو معنى التخزين؟ حفظ المعلومات. حفظ المعلومات. شلون نحفظها؟ أعزائي أبي اللي ورا يعقوب. فهد كلش بصوب الطوفة. شنو يعني تخزين؟ فهد آخر واحد صح؟ شنو معناته؟ انتبه معي فهد. شنو معناته التخزين؟ حفظ المعلومة التي تم ترميزها للذاكرة.
والتخزين راح يتم على شنو شكل؟ راح نقول محمد. احسن تكرار. وقلنا في انواع التكرار، في ناس يكررون شفوي، في ناس يكررون كتابه. شنو طريقه في الحفظ الآبر؟ تكرار شفوي ولا كتابه؟ شفوي. سعود؟ شفوي. الاثنين. كتابة. صالح شوف. كتابه نفسي. شلون تحفظ؟ حمود طريقه حفظك كتابه ولا تكرار؟ أدري شفوي ولا كتابه؟ المرة هذه شفوي. أحسنت. شفوي. كتابة. محمد. شو طريقة حفظك؟ تكرار شفوي ولا كتابة؟ معاي كتابة. سعود. اليمنى. شفوي ولا كتابة؟ كتابة معاي. نعم. الكتابة أثبت. لا كل واحد وطريقته. أعزائي راح تشوف العجب في الذاكرة. حاعطيكم نماذج. في طفل لما طبق عليه اختبار أعطيه كلمات، مثلا أقول له ويندو لابتوب، أقول الكلمة بعد ثواني أسكت يقول لي إياها بالترتيب شنو قلتها. أقول الحاجات. في ناس عندهم ذاكرة وسبحان الله شنو معطيهم ذاكرة حديدية. نفس ما قلنا كل واحد طريقة تخزين المعلومات. في ناس يقول لك شفوي، في ناس تحريري، فكل واحد له طريقة. الاسترجاع شنو هو؟ من يقول لي استرجاع شنو هو؟ أحسن. نفس ما أقول لك عرف لي عبد الواحد، عرف لي علم النفس. إيه هو الدراسة العلمية للسلوك والعمليات العقلية. أحسن. تسترجع. تعطيك سؤال شنو فروع علم النفس؟ أحسنت. الطفل، النمو، المرأة، التربوي، الإرشادي، المرضي، البيئي، عبر الحضارات، الجنائي. أنواع الذاكرة أو مخازن الذاكرة. النوع الأول تسمى الذاكرة الحسية، تعمل مثل اللقطة الخاطفة أو الفوتوغرافية، تخزن المعلومات ذات طبيعة سمعية بصرية شمية وغيرها كأي لقطة خاطفة يتم استبدالها بوحدات جديدة. تسمى الذاكرة الحسية. يعني شو الذاكرة الحسية؟ مرتبطة بشنو؟ بالحواس. نفس ما أقول لك يا سعود كنت كم نطر شميت وانت بالنيوز؟ اوكي. شنو الاشخاص اللي شفتهم؟ مو احفر. اوكي. فلما كم محل دخلت؟ اوكي. فاقول لك الحين هذه يسمى الذاكره الحسيه، مرتبطه بالحواس. كم عطر شميت؟ حواس. والله ادي وخربط طول ما انا امشي بعد يرشون علي. المحلات والله شكله دشيت مو ذاكره. فيقول لك هذه تسمى الذاكره الحسيه. يقول لك مرتبطه بالحواس، تسمى اللقطه الخاطفه او الفوتوغرافيه. شنو معنات اللقطه الخاطفه او الفوتوغرافيه؟ احسنت. اي شنو معنات؟ ارفع ايده باللي ورا، اللي ورا كلش. قول شو اسمك؟ عبد الله؟ لا مزيد. مزيد. قول يا مزيد. المنتبه يعني. احسنت. اللحظه اول لحظه لما اقول لك دشيت كم عطر رشوا عليك؟ واجد. اي فاللحظه الخاطفه يقول لك تعمل كالفوتوغراف نفس فلاش الكاميرا، تجي وتروح بسرعه، مرتبطه بشنو؟ بالحواس. سمع، بصر، شم، ذوق. يقول لك سعتها كم شيء تتذكر؟ اذا بدي اتذكر كم شغله بتذكر؟ 4 إلى 5. كم مدتها تبقى في الذاكره؟ ايش كثر؟ بعدين تتلاشى. لما ترجع البيت اسال شنو شفت؟ كم عطر شميت؟ كم محل دخلت؟ شنو الاشياء اللي اكلتها هناك؟ ذكري. شو تقول لي؟ بس هذا يعني في ناس شلون؟ انا يعني في يعني الحين راح اتكلم عن العامله، الشغلات اللي تاخذها وتدخل ومعالج راح اتكلم. قول شو اسمك؟ خالد. قول يا خالد. شلون اللي تحفظ 4 إلى 5 لما اقول لك ذكر لي 4 إلى 5 اشياء تذكر لي، بس بعد ثانيتين تنساهم. سبحان. راح نتكلم الحين عن كل انواع الذاكره. تذكر شيء او شيئين بس بعدها راح تنساه خلاص، مرتبط بالحواس. مجرد ما طلعت شنو شفت يا سعود؟ كم عطر شميت؟ وين رحت؟ شنو سويت داخل؟ شو تقول لي؟ نسيت. خلاص شيء مرتبط بالحواس والله لا تنسيه، انتهى. روح الذاكره اللي بعدها تسمى او العامله. ليش سميناها قصيرة؟ ليش سميناها العاملة؟ قصيرة المدى أو العاملة؟ ليش سميناها العاملة أعزائي؟ أبي اللي ورا شباب اللي ورا انتبهوا معي. ليش سميناها الذاكرة العاملة؟ السلام.
الدوس الشغل كله عليه. نفس الحين انت اللي قاعد تستخدمها الحين الذاكره العامله، ماسك القلم وقاعد تكتب معاه، اللي قاعد نستخدمها